un VIH. C'est un virus. Virus, c'est pas un être vivant. ماشي كائن حي، ماشي خلية، ماشي بكتيريا. بكتيريا c'est une cellule. ما عندوش نوايو، ما عندوش بزاف الأشياء. ما عندوش سيتوبلازم etc. فشنو هو لو فيروس؟ لو فيروس سي تو سامبلومون واحد لا ممبران مكونه من دي بروتيين ومن دي ليبيد، والداخل عندي واحد لا كابسيد، واحد بحال علبه كنسميوها كابسيد. وهاد العلبه هاد لا كابسيد هادي حتى هي مكونه من دي بروتيين كذلك، وفي وسط منها عندنا سوا ا دي ان سوا ا ار ان. الوغ الفي اي اش عنده ا ار ان. كل فيروس شنو كيكون فيه؟ كيكون عنده ا دي ان، كيكون عنده ا ار ان. وفوسط من هاد لا كابسيد اون بليس دو لا ار ان ديالو عنده دي زنزيم اللي غادي يعاونوه في واحد العمليه اللي غادي نشوفوها ماتنو. دونك هذا كيتعتبر كائن حي، سي ان فيروس، سي ان بارازيت. علاش كنسميه بارازيت؟ حيت ما يقدرش يعيش بوحدو. يعني الا حطيته بوحدو وفرت ليه، حطيته في شي علبه وفرت ليه لي نوتريمون المواد القتاتيه، ما يعيش. خاصو ضروري يطفل على اون اوتر سيلول ويدخل في وسط منها ويستعمل الانزيمات ديالها ويستعمل كاع داكشي اللي في السيتوبلازم ديالها، عاد يقدر يتكاثر. اما باش يتكاثر بوحدو ما كيقدرش، كيبقى بحال هكا انتاكت. الوغ هاد المشكل ديال الفي اي اش، الفيروس ديال الفي اي اش ديال السيدا، شنو المشكل ديالو؟ انه فيه واحد البروتين في لا ممبران ديالو اللي سميتها جي بي 120. عنده بزاف ديال لي بروتين في لا ممبران ديالو، جي بي 41 ايتترا. المهم هذا هو اللي خلق لنا مشكل. هاد البروتين اللي موجوده في لا ممبران ديالو اللي هي جي بي 120، الشكل ديالها سبحان الله العظيم تتشبه تماما لو ريسبتور سي دي 4 ديال لي لانفوسيت تي 4. دونك مادام الشكل ديالو كيشبه ليها كيقدر يتثبت عليه. يعني الا هي مدوره الريسبتور كيكون عنده هذا الشكل، فكتقدر تفيكسا. كيكون واحد التلاؤم، اون كونكوردانس entre la forme de GP120, la protéine GP120 et le récepteur CD4 de LT4. Une fois qu'il est fixé عليها شنو غادي يوقع ديك الساعه؟ il va injecter، غادي يحقن سا كابسيد. اما هاد لا ممبران هادي وكانها كانت غير كتحمي لا كابسيد، صافي هذا هو الدور ديالها، كتبقى على برا. دونك اون فوا الى انجكتي لا كابسيد ديالو كي كونتيان لا ار ان، كيخرج لا ار ان من لا كابسيد ولي زونزيم. لي زونزيم اللي كاينين هنايا عندنا بزاف، مي جوج اللي نتوما غادي تعقلوا لهم. عندنا لا ترانسكريبتاز انفيرس. شنو هي ترانسكريبتاز انفيرس؟ دونك ها هو لا ار ان ميساجي خرج ديال الفيروس في، يعني حتى ديال الفيروس. هذوك لي زونزيم اللي كانوا معاه، كانت هذيك لونزيم وحده فيهم سميتها ترانسكريبتاز انفيرس. هذه شفتوها ترانسكريبتاز انفيرس، شفتوها في جيني جينيتيك، الهندسه الوراثيه، اللي ان شاء الله حتى هي غادي نديروا عليها واحد جوج ديال لي زيكزارسيس حتى ما كنتوش ضابطينها. الوغ لا ار ان ميساجي شنو غدير؟ ترانسكريبتاز انفيرس بالعربيه الناسخ العكسي. نورمالمون انا كنعرف الا دي ان هو اللي كيتحول اي ار ان، ولا ار ان بعد كيعطيني بروتين. هنايا لا، عندي لا ار ان غترجعوا لينا الا دي ان بطريقه عكسيه انفيرس. Donc l'enzyme هذا il va faire la transcription de l'ARN messager en ADN, on l'appelle transcriptase inverse. ولكن l'ADN اللي غيتكون هذا l'ADN viral تنديرو هنا في غيكون فيه ان سول بغا. نورمالمون l'ADN خاصو يكون فيه دو بغا، فغتدخلنا هنايا اون اوتر انزيم اللي سميتها l'ADN polymérase. اللي كتعرفوها شفناها في الدوره الاولى اللي كدير لنا لا دوبليكاسيون ديال لا دي ان اللي كانت حتى هي مع الفيروس. دونك هاد لا دي ان بوليميراز شنو غدير؟ غدوبل لينا لا دي ان، الفا سانتيتيزي ان اوتر بغان ديال لا دي ان، فغيولي دابا عندي انا دي ان فيرال دوبل بغا. هنا عنده ان سول بغا وجات لا دي ان بوليميراز ودات لنا لو دوزيام بغا. اون فوا تيكون لا دي ان viral double bras, غيدخل في وسط من النوايو ديال LT4 et il va se coller avec l'ADN ديال LT4. ومن غيلصق مع l'ADN ديال LT4 il va faire l'incorporation، غيندمج معها، فكيولي تعتبر وكانه ADN ديال لا سيلول. فغيبدا يخدم ديك الساعه، غيبدا يخدم بلي زونزيم ديالها. سيتادير شنو غادي يدير؟ ها هي دابا لا دي ان ديال ال تي 4 وهنا مثلت بالحمر لا دي ان ديال الفيروس اللي لصق مع لا دي ان. فدابا لي زونزيم اللي كاينين ما كيفرقوش بين ا دي ان فيرال و ا دي ان ديال ال تي 4، غادي يخدموا عادي. غادي تجي دابا واحد لونزيم غتحول لا دي ان فيرال اي ار ان ميساجي، ولا ار ان ميساجي غادي يعطينا لي بروتين بواسطه لي ريبوزوم. عقلتو اش من بروتين؟ هذا لا دي ان فيرال، يعني كيحمل داكشي اللي خاص بالفيروس. فلي بروتين اللي غيكونوا لنا فيروس غيكونوا لا كابسيد، غيكونوا لي زونزيم. حيت شنو هما لي زونزيم؟ الطبيعه ديالهم سو سون دي بروتين، وداك لا ار ان ميساجي غيدخل هنايا. دونك في نفس الوقت
L'ARN messager, il va être traduit en protéines par les ribosomes pour synthétiser les différents constituants du virus. Et en même temps, l'ARN messager il دخل في وسط la capside ويسد عليه. وغيتكونوا لنا plusieurs capsides. وشنو غيديروا هاد les capsides, ils vont migrer vers la surface وغيستعملوا la membrane ديال la cellule هي باش غادي يصاوبوا la membrane اللي غادي تحمي الفيروس. يعني ماشي كيصاوبوا une membrane جديده. C'est-à-dire يعني بحال بغيت نرسم لك هنايا شنو غادي يوقع بحال هكا هنا كيدخل لا كابسيد ايتترا ولا ممبران ديال لا سيلول هي اللي غادي يستعملوها وغتسد من بعد وغيتحرر الفيروس ديالنا. D'accord? Donc, c'est ce qu'on appelle un bourgeonnement. Tabar'um. Alors, le bourgeonnement, il va faire à la fin, on va obtenir à la fin des virus avec leur capside. On a plusieurs virus. Ou à force, la cellule qui va synthétiser plusieurs virus, elle va s'exploser, elle va mourir. La LT4 diana. Donc, on aura la mort de LT4 et la sortie des virus. Les virus, ils vont aller attaquer d'autres lymphocytes T4. يعني مجرد ما يدخل un seul virus, alors يتكاثر في la cellule T4 ou lymphocyte T4 وغيعطينا plusieurs virus qui vont attaquer les autres lymphocytes T4. Alors les VIH, les virus vont attaquer les lymphocytes T4. Lymphocyte T4 يبقى العدد ديالها كيموتوا دونك العدد ديالهم غيبقى غادي وتيقل. وبيان سور الى لو نومبر ديال LT4 بقى غادي وتيقل c'est-à-dire l'immunité ديالنا غتقل لان حنا شنو شفنا بان LT4 هي اللي كتحكم في LT8 c'est elle qui va activer LT8 qui va activer LB. يعني LT8 و LB يكونوا موجودين الا ما نشطاتهمش الا ما نون با ايتي اكتيفي باغ LT4 ما غيخدموش دونك ليمونيتي ديالنا ما غاديش تخدم فالانسان كتولي عنده ما نسميه بالعربيه بدا فقدان المناعه المكتسبه كتولي المناعه ديالو كيفقدها. Alors d'autres يعني الفي اش كيفاش كيدير en même temps يعني ماشي هذيك الطريقه الوحيده باش كيقضي على LT4 كاينين d'autres méthodes. فبار اكزومبل هنايا LTC هذيك LT4 اللي دخلها الفيروس كي انفيكتي بار لو فيروس فيها لي بروتيين كي تسينثيزيو لي بروتين الفيروس دونك هادو لي سي ام اش ديال T4 ils vont représenter les peptides ديال الفيروس اللي من بينهم جي بي 120 فهاد جي تي سي اللي غتعرف على داك لونتيجين ديال الفيروس وبيان سور غتعتبر انها تي 4 هذه غتعتبرها بانها سي اون سيلول انفيكتي خاصها تقضي عليها فغدير لا ليست ديال تي 4 دونك تيتولي تي سي كتقتل لينا لي لانفوسيت تي 4 ديالنا. En même temps هذاك لي سي ام اش ديالها مادام لاصقين فيهم دوك لي بيبتيد ديال لو فيروس بحال جي بي 120 كيجيو حتى لي زونتيكور وتيلصقوا عليها لان كاينين دي زونتيكور سبيسيفيك ديال هاد لونتيجين دونك تيلصقوا عليها وحتى هما غادي يقضيو لينا على هاد لي لانفوسيت تي 4. كاينه طريقه عاوتاني اخرى اللي هي ان هاد لي لانفوسيت تي 4 ابري كي فون être détruites par les LTC غيخرجوا لنا لي بيبتيد لان فوسط منها كاينين لي بيبتيد ديال الفيروس الطريفات ديال الفيروس هذوك لي بيبتيد ديال الفيروس منهم الجي بي 120 كيمشيو يديروا دونك ها هو الجي بي 120 تحرر ابري لا ديستركسيون اي لا ليز ديال هاد LT4 لي جي بي 120 vont être libérés dans le sang وغيمشيو وغيتفيكساونا على LT4 كي نون انفيكتي ما داخل فيها لا فيروس لا والو ولكن هي حيت الشكل ديال الجي بي 120 تيشبه السي دي 4 كيمشيو تيلصق ففاش غادي يلصق عليها غتجي عاوتاني LTC تراقبها من غادي تراقبها غادي تلقى باللي فيها هذاك جي بي 120 غتعتبرها انفيكتي الوغ كو هي ما انفيكتي ما والو مظلومه فغادي اتاكيها وغادي يبدا يقتل لينا lymphocyte TC, elle va commencer à détruire les LT4 non infectés وغتبقى les LT4 العدد ديالهم غادي وتينقص. كاينه طريقه ما قبل الاخيره اللي حتى هي كيفا ديتروير لي LT4 ان ديك ال LT4 اللي فيها جي بي 120 يعني اللي دخل فوسط من الفيروس ولي سي ام اش ديالها بداو كي ريبريزونطيو دوك لي بيبتيد ديالو اللي من بينهم جي بي 120 كتبدا تلصق عليها دوطخ LT4 يعني LT4 غتجي غتلقى هاد جي بي 120 كتلصق ثاني حيت الشكل ديالو كيشبه ليها وتلصق فيها واحده اخرى من هنا وكيوقع واحد الالتحام ديال هاد يعني كيلتحموا سبحان الله مع بعضياتهم غير كيلصقوا هاد جي بي 120 كيلصق LT4 من هنا ومن هنا ومن هنا كيبداو يتلاصقوا هاد LT4 سي سكون ابل لو فينومين دو سينسيتيوم وكيموتوا في الاخير هاد لي سيلول اون فوا كيوليو هكا كيتجمعوا لنا بزاف مع بعضياتهم ils vont mourir à la fin c'est ce qu'on appelle le phénomène de syncytium.
اخر ميثود اللي هي لابوبتوز هو الانتحار ديال الخليه سيتادير ال تي 4 اون فوا غيكون في وسط منها الفيروس كيوصلها لو نوايو كيوصلو ان سينيال باللي راه كاين شي خطر فكتدمر راسها قبل ما يبدا يتكاثر داك الفيروس سبحان الله العظيم فهنايا كيوصلها سي سكون ابل اون مور بروغرامي بار لا سيلول يعني سي لا سيلول كي va tuer elle-même c'est ce qu'on appelle le phénomène de apoptose